الحرب اللي نايضه بين اسرائيل وفلسطين، هذا الصراع اللي ما باغيش يسالي، هذا الموضوع اللي ولا منغم، الا هضرتي فيه عندك مشكل، والا بقيتي ساكت عليه عندك مشكل كذلك. اليوم اختاريت نهضر في هذا الموضوع بالرغم من اني ما كنتش باغيه نهضر فيه من قبل، ولكن ملي كيوليو الوليدات كيتعرضوا للتنمر بسبب هذا الموضوع خاص نهضر فيه. الا بغيتوا تعرفوا شنو كنقصد شوفوا الفيديو الاخير. من الوقت اللي بدات هذه الحرب وكل نهار وما طال كاين غير الهضره على هذا الموضوع، مع ذلك ما كنتش باغيه نهضر في هذا الموضوع فقط حيت الهضره فيه ما غاديش تنفع وتقدر غير تضر الواحد. ولكن ملي المساله كتولي تنتقل للاطفال ديالنا، ملي ولاو الاطفال كيقسموا بعضياتهم واش انت مع فلسطين ولا مع اسرائيل واخا ما فاهمين والو، ملي ولاو كيتعرضوا للتعدي والتفريق الى ما قالوش انهم مع فلسطين فقط حيت عايشين في وسط العرب، او الى ما قالوش راهم مع اسرائيل راهم ولاو معاديين للساميه، ملي للاسف كيقدر يوصل الموضوع حتى الدراري كيوليو معرضين للسبان واحيانا حتى للضرب. هنا راه المساله اكبر من اننا نبقاو ساكتين. للاسف العالم اللي عايشين فيه اليوم ولا بحال دوار صغير اللي كيغوت بزاف وكيدير صداع هو اللي صوته كيتسمع. ولكن انا اليوم بغيت نسكت كل الاصوات اللي دايره بينا، بغيت ما نسمعش اشنو الجزيره كتقول ولا اشنو القنوات الغربيه كيقولوا. انا اليوم كمسيحيه بغيت نعرف لو المسيح كان معانا اليوم في الارض وفي نفس الواقع اللي كلنا كنعيشوه، لو المسيح حاضر وشاهد على هذا الصراع اللي ما باغيش يسالي، شنو كان غادي يقول؟ شنو كان غادي يدير؟ مهم بزاف عندي نعرف شنو المسيح كان غادي يدير، حيت هو القدوه ديالي وهو اللي كنتبعو في كل افكاره واقواله وافعاله. شنو كتظنوا؟ واش حتى هو غادي ياخذ صف طرف معين؟ واش كان غادي يدخل في المعمعه ديال هذه الارض ديالنا؟ لا هذا المسجد ديالنا، لا هذه الارض ديالنا، لا هذا الورث ديالنا، مع العلم ان كل واحد كينسب وكيحاول باش يلقى الشرعيه لافعاله وكيلصق اسبابه ودوافعه لله. الله عطانا والله قال لينا، وهنا طبعا شكون اللي الله ديالو على حق، مع العلم انهم كيقولوا بجوج انهم كيعبدوا نفس الاله، اله ابراهيم وخالق هذا الكون. ملي كنشوف المظاهرات والناس خارجه لبرا وكتغوت وكتقول فلسطين فلسطين، كنفكر وكنقول الى السبب اللي كيخلي الناس تخرج هو القتل والتفرقيع والظلم اللي كاين، هذا كيعني خاص حتى واحد ما يدخل لدارو، لان العالم فين ما مشيتي كاين ابشع قتل وابشع ظلم في اماكن مختلفه وكثيره. علاش غادي تخرج تغوت فلسطين وما غاديش تخرج تغوت على قبل اليمنيين اللي كيموتوا هذه سنين ولا الاوكرانيين ولا اي قمع او قتل اللي بسبب واللي بلا سبب؟ بزاف ديال البلايص اللي في العالم كاين فيها غير الموت والقتل والذبح والحريق. الى الدافع اللي كيخرجك برا هو هادشي، خاصك تعيش في الزنقه في برا، حيت الظلم والقتل كان ومازال وغادي يبقى. لكن إلى السبب هو ديني، فاليهود والمسلمين اللي المفروض كيعبدوا نفس الإله كيعني راه طريقهم وحده، علاش كيتقاتلوا؟ لكن إلا كان السبب اللي كيخليك تخرج للزنقة وتغوت هو الضغط والقهرة اللي انت شخصيا كتعرض ليها، راك غير كتستخدم المحنة ديال الآخرين باش تنفس على راسك. إذن من بعد ما قلت هذا الشيء كامل غادي نرجع ونسول شنو كان المسيح غادي يدير لو هو في بلاصتنا. اللي كيعجبني في يسوع انه ديما كيدير واحد يا اما زوم اوت، كيخرج من الحدث، كيشوف الحدث بنظره بانوراميك، شايف من الفوق، شايف كل شيء من الفوق، وبالتالي قادر يعرف كل التفاصيل. او احيانا كيدير كما كنقولوا زوم ان، كيمشي للعمق وكيطريطي اللب ديال الموضوع. كنت كنقرا هذه الايه اللي جات في لوقا 9:59-62 كتقول: وقال يسوع لرجل آخر: اتبعني. فأجابه الرجل: يا سيد دعني أذهب أولا وأدفن أبي. فقال له يسوع: اترك الموتى يدفنون موتاهم، وأما أنت فاذهب وبشر بملكوت الله. وقال له آخر: أتبعك يا سيد، لكن دعني أولا أودع أهلي. فقال له يسوع: ما من أحد يضع يده على المحرات ويلتفت إلى الوراء يصلح لملكوت الله. وأنا كنقرأ هذه الآيات قلت واو،
كيفاش يسوع بكل حزم قال للراجل خلي الموتى يدفنوا أمواتهم، واللي دار يدي على المحرات ما خصوش يشوف من موراه. اللي عجبني هنا هو أن يسوع ما كانش مشتت الانتباه ديالو والتركيز ديالو على اشنو طاري في الأحداث اللي واقع، حتى لو كان فيها ألم. كان مركز وكان باغي الناس تركز على الهدف، تركز على الحل الحقيقي، وما تبقاش مشتته انتباه ديالها بأشياء أخرى حتى لو كانت كتبان حقيقية وصعيبة وواقعية. الموت ماشي هو المشكل، بالعكس الموت رحمة من الظلم. الموت كيخلع الناس اللي ما عرفاش فين غادية من بعد، لأن الموت ماشي هو النهاية. الموت هو فقط مرحلة كلنا غادي ندوزو منها باش ننتقلوا للحياة الأبدية أو الموت الأبدي. فإذا الحل هنا، طالما أننا ما نقدروش نوقفوا الموت الجسدي، على الأقل نبقاو مركزين على كيفاش نقضوا الأرواح عوض نقضوا الأجساد. إبليس ما باغيش غير الحرب تنوض، ولكن باغي يقتل أكثر عدد في هذه الحرب، وهما ما عارفينش الخلاص اللي تعطى ليهم. إبليس باغي الناس تبقى مشغولة في الحرب، سواء اللي كيغدي هذه الحرب أو اللي كتهبط على راسه هذه الحرب. طالما الناس كتموت بلا ما تعرف اشنو دار الله على قبلها، بلا ما تعرف أن الله صالح هذا الإنسان معاه من خلال المسيح، هذيك هي الخسارة الكبيرة، هذيك هي المصيبة الكبيرة. الموت الجسدي ماشي قبيح بحال الموت الأبدي، وهذا الشيء اللي خاصنا نديرو، خاص نحاولوا بكتر ما صوت الحرب والموت كيترفع، بقدر ما خاص صوتنا كذلك يعلى ويعلن الخلاص للنفوس. خاصو ينقذ الناس من يد إبليس، وإلا جا الموت على الأقل غادي تكون غادية ترتاح وترجع عند اللي خالقه، وتكون في علاقة أبدية معه، مع المسيح حتى الموت.